السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله جميعا. في شهر صفر من السنة الرابعة من الهجرة أتى إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم قوم من بني عضل وقارة، فقالوا لهم إن لنا قوما يريدون الإسلام ويريدون من يعلمهم هذا الدين ومن يقرئهم القرآن. فمحمد صلى الله عليه وسلم الذي أرسل رحمة للعالمين، الذي سبب وجوده وحياته وعمله كله وجهوده في سبيل نشر هذا الدين وتعليمنا هذا الدين وإيصال الدين للجميع، وهكذا ما ينبغي أن نكون عليه نحن مسلمون. هدفنا الأسمى تبليغ هذا الدين، هذه أعظم وظيفة لأي شخص منا. فأرسل 10 من أصحابه، أرسلهم إليهم لكي يعلموهم هذا الدين. أمر عليهم عاصم بن ثابت، ومنهم هذا النور والصحابي اللي حنتكلم عنه في هذه الحلقة خبيب بن عدي. مشوا وتحركوا وساروا، يسيرون كل خطوة يؤجرون عليها، كل خطوة يتقربون إلى الله سبحانه وتعالى، لأنهم يذهبون إلى قوم يريدون تعليمهم القرآن، تعليمهم هذا الدين. اسأل نفسك، كيف حالك أنت مع تعليم الناس لهذا الدين، مع تعليم الناس القرآن، مع تبليغ الناس لهذا الدين سواء كانوا مسلمين أو غير مسلمين؟ ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا، هم أرادوا أن يتخفوا حتى لا يؤذيهم أحد، فكانوا يتخفون ويمشون، لكن الله سبحانه وتعالى يسر الأسباب. كانوا يأكلون من التمر، ويوجد بذرة التمر النواة تسقط منهم، فنزلوا هم في مكان يسمى الرجيع. كانت آبار لبني هذيل بقرب مكة، فمرت امرأة ترعى الغنم منهم فوجدت نواة التمر هذا، فعرفت أنه من يثرب من المدينة، فذهبت إلى قومها وأخبرتهم، فخرج 100 شخص منهم كلهم رماة، فتقفوا آثار الصحابة حتى وصلوا إليهم، فتفاجأ الصحابة بهم فخرجوا ارتفعوا إلى مكان مرتفع، فقال هؤلاء المشركون قالوا انزلوا وعليكم الأمان، ولن نقتل منكم أحدا ولن نؤذي منكم أحدا. فقال عاصم بن ثابت أمير القوم أما أنا فلا آمن من مشرك، فلا آمن على نفسي على مشرك. فقام هو و6 أشخاص هم 7 قاموا وقاتلوا القوم، قاتلوهم حتى قتلوا واستشهدوا وهم يدافعون عن أنفسهم، وهم متجهون إلى تعليم هذا الدين، إلى تعليم هذا القرآن. ما أعظم من هذا. هم إن أرادوا أن يعلموا القرآن، أن يبلغوا هذا الدين، هكذا كانت العقبات أمامهم. ما هي العقبات أمامنا إذا علمنا هذا الدين، إذا قرأنا القرآن لأحد أو علمناه لأحد؟ لا توجد عقبات كبيرة مقارنة بهم، فلماذا نحن متكاسلون عن هذا؟ فماتوا. بقي 3، منهم خبيب بن عدي، ومنهم زيد بن الدثنة، ومنهم رجل آخر من الأنصار. فنزلوا إليهم فأرادوا أن يوثقوهم ويربطوهم، فلما رأى الرجل الثالث من الأنصار هذا الشيء قال هذا أول الغدر، فأراد أن يقاتلهم فقتلوه، فلم يبقى إلا زيد وخبيب، هما الاثنين الذين بقى. أخذوهما إلى مكة وباعوهما في مكة. خبيب كان ممن شارك في غزوة بدر وقتل فيها الحارث بن عمرو، فأبناءه اشتروا خبيب، وحتى أن كثير من أبناء صناديد قريش الذين ماتوا في بدر تشاركوا جميعا في شراء خبيب وجعلوه في دار، وكانت هناك مولاة لصاحب الدار اسمها ماريا. فماذا حدث في الدار؟ خبيب يعلم أنه سيقتل، يعلم أنهم سينتقمون لما حدث في بدر، سينتقمون من النبي محمد صلى الله عليه وسلم بقتله، فطلب موس. لماذا؟ يريد أن يكمل سنن الفطرة، يريد أن يحلق العانة استعدادا للقاء ربه. يا الله، يريد أن يقبل على الله سبحانه وتعالى طاهرا من كل شيء، يريد أن يتجهز للقاء العظيم سبحانه وتعالى. فأخذ الموس، وغفلت الجارية أو المرأة غفلت عن ابن في الدار، فأتى حتى أتى على فخذ خبيب
ففزعت، فرأى الفزع فيها فقال: أتظنين أني سأقتله؟ لا والله لا أفعل ذلك. انظر إلى أخلاق الإسلام. تقول هذه أسلمت فيما بعد، تقول: أول ما طرح الإسلام في قلبي عندما رأيت خبيبا، والله لم أرى أسيرا خيرا منه قط. شوف دعوة إلى الله سبحانه وتعالى حتى بأعماله. تقول أيضا: رأيته وهو مربوط، رأيته يأكل من العنب، عنده عنقود من العنب، ولا يوجد عنب في مكة، ولا يوجد عنب في مكة وليس موسمه. فعلمت أنه رزق ساقه الله إليه. فصاح القوم في مكة أن سنقتل خبيبا، فتجمع القوم وتجمع الناس ليشهدوا هذا المنظر وهذا الحدث. فماذا صار وماذا حدث؟ نكمل ولكن بعد قليل. فأخذ المشركون خبيب وأخرجوه من الحرم إلى التنعيم. وعندما أخرجوه إلى هنالك ورأى القوم وعلم أنه سيموت وسيقتل، قال: لقد جمع الأحزاب حولي وألبوا، لقد جمع الأحزاب حولي وألبوا قبائلهم واستجمعوا كل مجمعي. إلى الله أشكو غربتي بعد كربتي، وما جمع الأحزاب لي عند مصرعي. فذا العرش صبرني على ما قد أصابني، فقد بضعوا لحمي وقد قل مطمعي. وذلك في ذات الإله وإن يشاء يبارك في أوصال شلو ممزعي. ثم قال: ولست أبالي حين أقتل مسلما على أي حال كان في الله مصرعي. يا الله، إذا مت مسلم فما يكفيك هذا الشيء. هذا البيت لو عرفناه كمسلمون يعني يكفينا كثيرا. كم من المسلمين يقتلون الآن في هذا الزمان، والمسلمون يقتلون من أيام محمد صلى الله عليه وسلم. افتكر هذا البيت: ولست أبالي حين أقتل مسلما على أي حال كان في الله مصرعي. فمجرد أنك تموت وأنت مسلم هذا هو أكبر الفخر. فعندما وصل إلى هنالك المكان الذي سيقتل فيه، طلب أمنية منهم، طلب إيش الطلب حقه؟ قال: اسمحوا لي أن أصلي ركعتين. فسمحوا له، فصلى ركعتين يناجي فيها ربه ويستغفر ربه من ذنوبه قبل أن يلقاه. وعندما انتهى نظر إليهم وقال: لولا أني أخاف أن تظنوا أني أخاف الموت لأطلت في صلاتي. كم يطول في صلاته، لكن خاف أنهم يظنوا أنه يخاف من الموت، ولا يريد أن يظنوا هكذا، لأن المسلمين شجعان لا يخافون من الموت. وهذا ما كان يحاول أن يثبته، أنه نحن لا نخاف، وإن قتلتمونا فسوف تقتلونا ونحن شهداء عند الله سبحانه وتعالى. حينها علقوه على خشبة وقالوا له: هل تكفر بمحمد وترجع عن دينك ونتركك؟ فرصة، أو نعذبك ونقتلك. ما حنقتلك بس، نعذبك إلى ما تموت بالتعذيب بالضرب، مو موتة سريعة. فرصة أمامه الآن. قال: لا والله لا أترك هذا الدين بعد أن هداني الله. يعرفون نعمة الهداية كبيرة عظيمة، كنز لا يتحصل عليه كل أحد. مليارات البشر ما عندهم الهداية، ما عندهم هذه النعمة العظيمة. فقال: لا أبدا. ثم قال: اللهم أبلغ سلامي حبيبي محمد صلى الله عليه وسلم. فليس هنالك أحد من القوم يبلغه سلامي. وفي هذا الوقت في المدينة والنبي محمد صلى الله عليه وسلم مع أصحابه، جاءه جبريل وأوحى إليه فقال لأصحابه: إن جبريل يبلغني السلام من أخي خبيب. ثم قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: فعليه السلام ورحمة الله وبركاته. يا الله. حينها بدأوا بضربه محاولة لقتله، فنظر إليهم وقال: اللهم إنا بلغنا رسالة نبيك، اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر فيهم أحدا. حتى أن بعضهم سقط على ظهره، لأنهم في الجاهلية يظنون أنهم إذا أحد دعا عليهم ثم سقطوا على الأرض تذهب هذه الدعوة. فدعا عليهم وقتلوا.
قتل شهيدا في سبيل الله، قتل في ثبات عظيم، لم يرجع عن دين الله، قتل وهو متجه إلى تعليم هذا الدين وتعليم القرآن. وتركوه على الخشبة التي كان معلق فيها أيام. أرسل النبي محمد صلى الله عليه وسلم الزبير والمقداد لينزلاه من هذه الخشبة، فأتيا وكان القوم حوله لكنهم كانوا سكارى من الخمر، فكانوا فاقدين الوعي. فذهب الزبير والمقداد وأتوا على خبيب وجدوه رطبا كما كان، كأنه لم يتغير، مو كأنه مات من أيام. لو شخص عادي مات من أيام لا كان متعفن، لكن وجدوه رطبا كما هو. فأخذوه ووضعوه على الفرس، فلحقهم القوم من قريش، فسقط من فرس الزبير وكأنه بلعته الأرض، فسمي بليع الأرض. لم يجدوا له قبرا، كأن الأرض قد بلعت. سبحان الله. حتى أن زيد أيضا أرادوا أن يقتلوه، فقال له أبو سفيان: هل ترغب أن محمد يضرب عنقه هنا وأنت في بيت أهلك؟ قال: لا أرغب أن أكون في بيت أهلي ومحمد صلى الله عليه وسلم يشاك بشوكة. فقال مقولته المشهورة: ما وجدت أحدا يحب أحدا كحب الصحابة لمحمد. حب عظيم. حتى أن هذيل الذين قتلوا هؤلاء العشرة أرادوا أن يأخذوا رأس عاصم بن ثابت ويعطوه لأحد المشركين، لأنه أراد أن يشرب منه الخمر، لأنه قتل بعض أبنائه في أحد. فعندما وصلوا إلى هنالك أرسل الله النحل حماية له، فعندما أرادوا أن يأتوا اليوم الآخر بعث الله الوادي ووارى جثته، ابتعدت جثته ولم يجدوها. فلما بلغ ذلك عمر قال: حفظه الله، لأنه قال: أني لن أمس مشركا ولن أجعل مشركا يمسني. فحفظ هذا في الدنيا فحفظه الله عنهم في الآخرة. وناس صدقوا مع الله فصدق الله معهم. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.